de nitrate NO3 à le gaz monoxyde d'azote NO et donner la solution. Et tout simplement, le nitrate attaque le cuivre et donne des ions de C et de plus. Alors, غادي نجيو غادي نكتبوا ليه بحال هكا عندنا الكويفر وغادي يتاتاكا لينا ب NO3- H+, وغادي يعطينا Ce2+. يعني كيكونوا مع واحد جوج ديال لي زيليكترون. هاد التفاعل كيتسمى اوكسيداسيون، هذا كيتسمى اوكسيدون، وهذا كيتسمى ريديكتور. هذا كنقولوا ليه الكويفر ريدوي، وهذا كنقولوا ليه الكويفر اوكسيدي. اوكسيدون اوكسيدي، ريديكتور ريدوي. هذا هو الريد وهذا هو الاوكس، وهادو هما جوج ديال لي زيليكترون اللي عندنا. كويفر هو الريد، لوكس راه هو اللي مع لي زيليكترون. اوكسيدي اوكسيدي اوكسيدون، ريدوي ريديكتور. الوغ وهاد الرياكسيون كتسمى رياكسيون دوكسيداسيون. رياكسيون دوكسيداسيون يعني الا كان كيعطيك لوكس رياكسيون دوكسيداسيون، كان كيعطيك الريد رياكسيون ريديكسيون. يعني هو قال لك شنو هو، غتقول ليه لو كويفر اي ريديكتور. الكويفر شنو هو؟ كويفر ريديكتور ريدوي. صافي، هذا هو السؤال، هذا هو الجواب. هادشي ديرو في الوثائق، ما تكتبوش ليه، تكتب ليه ديريكت. يعني تكتب ليه شنو هو لو رول دو كويفر اي اتاكي بار NO3- l'eau dure et donner des ions Ce2+. Mais le cuivre يعني le cuivre اللي مثلا فيه لو فيرني راه يبقى باش يعطينا واحد الشكل اللي حنا باغيين. يعني انت تقول لي غير لو رول دو كويفر، لو رول ديال الكويفر ما عندوش رول. الكويفر يتاتاكا، خاصك تقول لو رول ديال شي حاجه اخرى. انت غادي تقول لي لو رول دو كويفر اي réducteur, réduit. Ça fait une autre. Nous avons la question liminaire. La question c'est écrire l'équation d'oxydant-réduction des couples oxydant-réducteur mise en jeu. La question c'est une réaction d'oxydant-réduction mise en jeu. Une question 1C. كيف كتشوفوا حنا دابا نكتبوا 1C، هذه راه هي رياكسيون. يعني حنا عطينا الرياكسيون قبل درناها في الوثائق، عرف فاش نكتبوها ليه. يعني الكاستيون 1B غادي تكتب ليه هادشي، كاستيون 1B تكتب ليه هادشي كويفر réducteur réduit وتحبس. كيستيون 1C غتكتب ليه ليكواسيون دوكسيدون ريديكسيون. كتب ليه ليكواسيون هادي. يعني شنو تكتب ليه؟ يعني حنا نحيدو هاد 1B باش يبان لكم واضح شنو هو الجواب، باش تجاوبوا على قد السؤال. يعني 1C غتعطيه هاد لي رياكسيون وغادي تحبس. إلا بغيتي تكتب لي هنا رياكسيون دوكسيداسيون. صافي، هي لا ريبونس ديال 1C. دوز دابا نقراو لا كيسيون 2. كيسيون 2 فيها كيسيون 2A 2B. Alors نبداو بكيسيون 2A. Quel est le rôle joué par les ions de nitrate NO3 en est-elle oxydé ou réduit؟ هاد الجواب ديال هادي راه غادي نجاوبو غير من عندهم. الوغ نرجعو للطابو ديالنا. كيسيون جوج ا بالك الرول ديال ان او 3 موان.
كاين الغول. هو في لينونسي قال لك ان او 3 موان اتاكي. نورمالمون اش بلس هو اللي كي اتاكي، لان اش بلس اسيد، لانها اش دوزو راه فيها او اش موان بلس اش بلس. الا زدنا ليها اش بلس هنايا مع اش دوزو كتولي لينا اش تروا او بلس. الا نقصنا منها اش بلس كتولي لنا او اش موان. اش تروا او بلس هي باز، اش تروا او بلس هي اسيد، و اش موان هي باز. اش تروا او بلس هي اسيد. اسيد هو اللي اتاكي لينا. الوغ شكون اللي كي اتاكي؟ اش دوزو مع الاش بلس اللي جايانا مع هاد النيترات، لانه ان او 3 موان مع اش بلس. هاد الاش بلس مع اش دوزو اللي مخشيه فيه، مع هاد اش دوزو اللي مخشيه فيه كتفابريكي لينا اش 3 او بلس اللي هو اسيد، اللي هو كيتسمى شناهو باش نمسح لكم هذيك باش تشوفوه مزيان. اللي هو شنو قلنا هاد اش 3 او بلس اللي هو اش دوزو مع اش بلس، اللي هو شنو هاد اش دوزو؟ لو فور، يعني ماء قوي. دونك كنشرحو لكم باش تفهموا، مي ميم طون غادي نجاوبو على قد السؤال. هادشي غير باش تفهم دينونسي وتفهم التمرين وتفهم شنو طرا. اما الكيسيون راه ساهل والجواب ديالو راه ما كيحتاجش الوقت بزاف، انا غير بغيتكم تفهموا صافي. لو غول قال لك هو اتاكي، يعني بلا ما تقول ليه يعطينا واحد الاش بلس مع اش دوزون تعطينا اش 3 او بلس اسيد لو فور كي اتاكي لو كويفر اي دوني سي اي دو بلس. هذيك الهضره كامله ما تقولهاش ليه. شنو هو لو غول؟ بحال اتاكي الكويفر، ساهل. لو غول اتاكي الكويفر ان او 3 موان. قال لك واش اوكسيدون واش اوكسيدي ولا غيدوي؟ حتى هي ساهل. شناهي؟ ديما حنا كنكتبو بحال هكا اوكس الريد، اوكس هنا والريد هنا. اكزومبل دابا حنا قلنا شنو هو الاوكس؟ اوكس كيكون معاه لي زيليكترون وهنا كيكون الريد. اكزومبل ا ال 3 بلس 3 زيليكترون تكون هنا ا ال. كيفاش كيتكتب ديما الكوبل؟ غتلقاه مكتوب بحال هكا، عمرك ما تلقاه مقلوب، ديما تلقى الاوكس هنا والريد هنا. دونك هو في لينونسي، يعني هو في لينونسي شنو عطينا؟ عطينا الكوبل دير بحال هكا، نوريكم. عطينا بحال هكا ان او 3 موان ان، يعني كيقول لنا بلي هذا هو الاوكس وهذا هو الريد، يعني هذا هو الاوكسيدون، يعني هذا اوكسيدي وصافي. هذا راه اوكسيدي، اوكسيدي. هذا ريديكتور غيدوي، يعني هذا شنو اوكسيدي بلا ما نبدل الرياكسيون، بلا ما نبقى نقلب واش لي زيليكترون جاو مع هذا ولا جاو مع هذا، اوتوماتيكمون هذا الكوبل كيقول لك هذا راه هو الاوكس، هذا هو الريد. دوزو لا كيسيون بي نقراوها. كيسيون دو بي. لا كيسيون دو بي كتقول لك باللي l'espace conjugué de les ions de nitrate, il y a un contre moins, et le monoxyde d'azote et le monoxyde d'azote gazeux NO. L'espace conjugué de l'ion nitrate et le monoxyde d'azote gazeux NO. كنقلبوا la page كنلقاو قال لك écrire la demi-équation d'oxydation correspondant، يعني بغا لا رياكسيون اللي كطرا. اول حاجه انا غادي نلاحظ انه هو عطيني هاي كيسيون دو بي، عطيني هو ان او 3 موان ان او، قلنا هذا اوكس هذا الريد. غنجي نكتب مثلا هنايا ان او 3 موان، نكتبوها هنا شويه باش يبان هادشي كبير، ان او 3 موان، وهنا غادي نجي نكتب ان